السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد المشروب سحري، مشروب رائع رائع ليكم ولوليداتكم للتخلص من سعال، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس، الزكام، العطس، الحمى الشديدة. فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو، تقوي جهاز المناعة أيضا. فهاد الوصفه هذه علاج تام ان شاء الله باذن الله اللي كيعانيو من الم في الحلق ديالهم، عفوا، والم في الراس وكتجيهم الدوخه. فكيف ما كنعرفوا ان الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا، من نزلات البرد. اي واحد كنسولوه كنلقاوه مريض. هاد الوصفه هذه كيف ما قلت لكم عفوا ولوليداتكم، كتعطيك المناعه، كتقويها ليك. فبارطاجيو الفيديو وديروا لايك باش الفيديو يوصل لبزاف ديال الناس ويستافدوا منه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه الكبار الصغار. على بركه الله غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول حاجه اللي غادي نحتاج اللي هو الليمون اولا البرتقال. ليمون اولا البرتقال، اي يعني اي ليمون متوفر عندكم، سواء هذا ديال العصير اولا الليمون اللي كناكلو. كيف ما كتلاحظوا اي ليمون متوفر عندكم يمكن لكم ديروه. غادي ناخذ واحد العصاره اللي غادي نعصروا فيها هاد الليمون هذا. هاد الوصفه هذه زوينه بزاف ومفيده جدا. كيف ما كنعرفوا ان الليمون اولا البرتقال فهو فيه فيتامين سي، واللي ضروري من نستعملوه في هذه الفتره هذه. كما كتشوفوا هانتوما كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا واحد الكأس وغادي نوضعوا فيه عصير البرتقال على هذا الشكل. فدابا كيف ما كتلاحظوا غادي نديروا هذا المكون هذا اللي هو معروف، اللي هو القرفه اولا الدارسين، هو اللي غادي نستعملو في هذه الوصفه هذه. غادي نضيفوا منه القرفه. هنايا ضروري تكون مطحونه اولا هكا مدقوقه. المهم ضروري هاد القرفه تكون مطحونه اولا مدقوقه. فغادي نديروا منها هاد الكميه هذه تقريبا راس ملعقه على هذا الشكل. نضيف إكليل الجبل أولا الأزير أولا إكليل الجبل. غادي نوضع منه واحد شوية كيف ما كتشوفوا. وكمرحلة أخيرة عندنا هنايا الماء ساخن، غادي نضيفه أيضا على هاد الليمون. هاد المرحله ضروري منها. هنا كيف ما لاحظتوا تقريبا الليمون ديالي كان نصف كاس وضفنا الماء ساخن نصف كاس ايضا. كنضيفوا ضعف ديال الليمون، الماء ساخن، كنخلطوه جيدا على هذا الشكل هذا. غادي نخليو هذا الخليط بطبيعه الحال خصنا نغطيو عليه، ضروري اننا نغطيو عليه. غادي نخليوه تقريبا واحد 5 دقائق حتى يطلقوا ليا هاد المكونات في هاد العصير هذا ديال الليمون اولا البرتقال. وعاد غادي نرجع معكم لتتمه الوصفه، كيفيه الاستعمال ديال هاد الوصفه هذه. ما خليته تقريبا واحد 5 دقائق وهاد المكونات هادو عطاوني المفعول ديالهم في هذا الخليط هذا. دابا غادي نزول هاد اكليل الجبل
بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مشكل فيقدروا يخليوه، ما كاينش مشكل. انا بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش هكا بحال هكا يكون في المحلول، فيمكن ليهم يزولوه. انا ما عنديش مشكل انا نخليه، غير عطيتكم فكره انكم تقدروا تحيدوه على هذا الشكل. فالطريقه ديال الاستعمال ديال هذا المحلول هذا فهي جد سهله وبسيطه، انكم غادي تشربوا هذا المحلول وانتم في الفراش ديالكم. يعني ملي غادي في ديك الوقيته اللي غادي تغطيو المحلول ديالكم وتخليو هاد المكونات يطلقوا في هذا الماء هذا، فغادي تمشيو تهزوا الكويس ديالكم، غادي تمشيو في المكان اللي كتنعسوا فيه، فغادي تمشيو وغادي تخليوه حتى دوز كيف ما قلت لكم واحد الوقيته بيد ما طلقوا المكونات، وغادي تعريو عليه وتشربوه وانتم في الفراش ومغطيين مزيان مزيان مزيان. حيت هاد الوصفه هذه ضروري باش تكونوا مغطيين وسخانين، باش هكا المفعول ديال الوصفه كينجح معكم 100%. ماشي تشربوه وتبقاو غاديين جايين، يعني خصكم تشربوه وتكاو وتغطوا مزيان. الا حسيتوا بواحد التعرق فعادي جدا، بالعكس تما غادي يكون هذا المحلول خدم لكم مزيان وهناكم من بزاف ديال المشاكل اللي كنعانيو منها في هذا الوقت هذه وفي هذا الجو هذا. وان شاء الله هاد الوصفه هذه تنجح معكم وتنفعكم وتبارطاجيوها مع الناس كاملين، باش هكا كلشي يستافد وتعمل فائده على الجميع ان شاء الله. والله شافي الجميع باذن الله، ويكون شفاء تام. وان شاء الله نعطيكم المزيد والمزيد من الوصفات اللي كتسولوني عليها والوصفات اللي كتطلبوا مني. هذا هو الفيديو كيف ما كتلاحظوا، كنتمنى انه يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الى عجبكم فيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتشتركوا في القناه. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.